مرحبا بكم في هذه الحصه. اذا في هذه الحصه ان شاء الله غادي نشوفوا لي بروبريتي ديال لا فونكسيون راسين لينيير. دونك كنا شفنا لا فونكسيون راسين لينيير، قلنا هي لا فونكسيون ريسيبروك ديال x plus n، ديال لا فونكسيون f de x égale x plus n avec n اكبر من واحد. إذا كنا درنا واحد لي بروبريتي بصح دابا هادو بروبريتي عاوتاني اللي عندنا اضافيين غنعاودوهم، يعني لي بروبريتي كاملين اللي عندنا. إذا عندنا أول بروبريتي إلا خدينا A و B appartenant R plus يعني بوزيتيف و n supérieur à 2. في هاد الحالة نقدرو نسيبوزيو n supérieur à 2، نقدرو نسيبوزيو هنا n pardon supérieur à 2 ولكن إذا نونتي يعني n prévu de 0,1 حيدو 0,1 يعني n كبر من 2. شنو هو لي بروبريتي اللي عندنا؟ أول بروبريتي إلا درتي راسين دوغ n ديال 0 دائما النتيجة هي 0. هاد ديك الراسين اللي كنا كنعرفو راسين ديال 0 دائما هو 0. البروبريتي الثانية راسين دوغ n ديال 1 حتى هي 1. هادو إلا بغينا نفهموهم ساهلين، هادشي كلشي عنده ديمونستراسيون. حيت قلنا لا فونكسيون راسين دوغ n ديال x هي f moins 1 ديال هاد لا فونكسيون هادي ديال لا فونكسيون f de x égale x plus n. يعني باغ اكزومبل racine دوغ باغ اكزومبل 5 هي فونكسيون ريسيبروك، هي ليكسبرسيون ديال لا فونكسيون ريسيبروك ديال x اس 5. دونك هاد لا فونكسيون هادي عندها اون فونكسيون ريسيبروك سور a بلس. دونك لا فونكسيون ريسيبروك ديالها رمزنا ليها راسين دوغ بحال هكا، كنديرو راسين وهاد 5 كنكتبوها فوق هاد لا راسين هنا، هادي تتسمى راسين دوغ 5 ولا تتسمى راسين 5. إذا إلا شفتو هنا إلا حسبنا f دو 0 شحال تكون؟ 0 أس باغ اكزومبل n حسبو بلا فونكسيون جينيرال هي 0. دونك إلا كانت f دو 0 إيكال 0 شنو قلنا؟ واحد بروبريتي ديال لا فونكسيون ريسيبروك. Alors f moins 1 de 0 يعني نحيدو f من بلوجي أخرى حتى هي غادي تكون هي f moins 1 de 0 غادي تكون تساوي 0. نفس الشيء إلا حسبنا f de 1 f de 1 غادي تعطينا 1 أس n اللي هي 1. دونك f de 1 إيكال 1 حتى f moins 1 de 1 حتى إلا قلبناهم غادي يبقى f moins 1 de 1 هي 1. هما هادو لي بروبريتي اللي عندنا، يعني راسين دوغ n de 1 إيكال 1. دونك هادو لي بروبريتي اللي عندنا واحد البروبريتي واحدين اخرين، هو ان راسين دوغ ان ديال ا اس ان الا كان ا بوزيتيف يمشي ان مع ان كيبقى هو ا. عندنا كذلك العكس ديال هادي الا كان ان برا يعني راسين دوغ ان ديال ا لو تو بويسونس ان كيمشي الاس مع هادي. علاش؟ لان إلا خدينا هذه هي لا فونكسيون f de x، هذه هي f moins 1 de x. دونك إلا درنا عندنا واحد بروبريتي معروفة، إلا درنا f ديال f moins 1 de x تعطينا هي x، هذه بروبريتي معروفة. إلا درت حسبت ليماج ديال f moins 1 de x par f تعطينا هي x، بحال اختزلتي f moins 1 مع f وبقى لك x. العكس هو صحيح، إلا كانت f moins 1 f de x حتى هي x كتمشي f moins 1 مع f كتبقى لك هي x. دونك بحال هنا إلا طبقنا على البروبريتي f هي x أس n يعني بحال درتي و f moins 1 هي راسين، يعني بحال درتي راسين ديال دوغ n ديال x ورفعتي أس n غادي تعطيك هي x، غيمشي أس مع لا راسين. دونك نبقاو عاقلين على البروبريتي الأس كيمشي مع الراسين، بحال مثلا إلا درتي راسين دوغ 5 ديال x على بويسونس 5 هنا غادي يعطيك x إلا كان x بطبيعة الحال بوزيتيف. راسين دوغ باغ اكزومبل ديال a راسين دوغ 7 وهنا أس 7 غتمشي الراسين مع الأس وغيبقى a. إذا هذا مهم في التبسيط. مانتنون عندنا بروبريتي وحدة أخرى، إلا كان راسين ديال n ديال a مضروبة في راسين ديال n ديال b تساوي لينا هي راسين دوغ ان ديال ا بي. نفس الشيء إلا كان القسمة راسين ديال ا سور بي دوغ ان تساوي لينا هي راسين دوغ ان ديال ا على راسين دوغ ان ديال بي. هنا خصو يكون بي ديفيرون دو زيرو بطبيعة الحال حيت كاين في المقام. مزيان، عندنا لي بروبريتي وحدين أخرين.
بحال مثلا racine d'ordre وهذه اللي مهمه هاد لا بروبريتي هادي تري امبورطونط racine d'ordre n وهنا racine d'ordre m لواحد x لواحد a شنو كيوقع لنا هنا نديرو راسين كنخليو لوغد واحد ولكن كنديرو البرودوي ديالهم ان فوا ان يعني بحال مثلا الا درنا راسين دوغد 5 ديال اكس racine d'ordre 5 ou racine d'ordre 3 ديال par exemple 4 هذه هي racine ديال 5 fois 3 هي racine d'ordre 5 ديال 4 دونك الا كان عندنا جوج ديال لي راسين بحال هكا الراسين ديال الراسين كيولي البرودوي ديال لوطر هادشي بطبيعة الحال ممكن نديمونطريو على كاع هاد لي بروبريتي ممكن نديمونطريو عليهم وهاد لا بروبريتي هادي تري امبورطونط دونك بروبريتي اخرى racine 1 sur b racine d'ordre 1 هي 1 sur racine d'ordre 1 ديال b حاجة أخرى racine x أس n هنا n تساوي الفالور ابسولو ديال x سي n إيبار إلا كان n بار دونك بحال حيدنا الأس مع الراسين مع اللوغ وكيبقى لنا الفالور ابسولو بحال لو كا ملي كانت عندنا الراسين العادية x أو كاري هادي كنا كنديرو الفالور ابسولو ديال x نفس الشيء إلا كان x بار يعني بحال مثلا racine d'ordre 4 ديال x ا بويسونس 4 هذه هي فالور ابسولو ديال x بحال مثلا إلا كان عندك racine d'ordre 4 ديال موان 2 ا بويسونس 4 هذه ميمكنش تكتب موان 2 ميمكنش تحيد لوغ مع لا راسين حتى تعرفوا واش هذا نومبر بوزيتيف ولا نيجاتيف دونك فوالا لي بروبريتي اللي هما تري امبورطون كنظن ما نسينا حتى شي بروبريتي الوغ هادو هما لي بروبريتي اللي هما مهمين maintenant نشوفوا فين كنحتاجوا هاد لي بروبريتي هذا هو الاهم ديالنا اما هاد لي بروبريتي سون تري سامبل دونك ناخذ اكزامبل مثلا نحتاجوا فيهم هاد لا بروبريتي هاد لي بروبريتي هادو اكزامبل دونك في هاد الاكزامبل شنو غادي نشوفوا مثلا هذا سامبليفي هذا هو السؤال الاول اللي ممكن يكون سامبليفي باغ اكزامبل وناخذوا هاد العدد هذا راسين ديال d'ordre racine d'ordre 5 ou racine d'ordre 3 ديال fois racine d'ordre 15 ديال 3 puissance 11 on a هذا نسميو هاد العدد كامل نسميوه a on a donc هاد لو نومبر a égal إلا بغينا نبسطو هاد لي راسين إنيال شنو الطريقة اللي بغينا نبسطو هاد لي راسين إنيال دونك هنا عندنا راسين دوغ 5 وهنا عندنا راسين دوغ 3 إلا بغينا نرجعو راسين واحد نعاودو نكتب هادشي هنا فوا راسين ديال 3 بويسونس 11 ديال 15 الوغ شنو عطينا هنا راسين غادي يولي لنا 5 فوا 3 5 فوا 3 حيت فاش يكون عندك جوج ديال لي راسين باغ اكزومبل هنا دوغ 5 وهنا دوغ 3 كنديرو البرودوي ديالهم 5 فوا 3 ديال 81 نضربها في راسين ديال 15 راسين دوغ 15 ديال 3 بويسونس 11 ايكال هادي غتولي راسين دوغ هادي 15 5 فوا 3 ايكال 15 و هنا 81 شنو عطيني؟ عطيني هي 3 بويسونس 4 حيت 81 هي 9 راه هي 3 او كاري 3 او كاري هي 3 أس 4 هنا دونك شنو غادي تعطينا راسين هنا فاش يكون عندنا البرودوي ديال جوج ديال الاعداد عندهم الميم لوغ ميم اوغ شنو كنديرو كنحتفظوا بواحد لوغ كنديرو 3 أس 4 نضربوها في 3 أس 11 شنو غادي تعطينا بويسونس 15 وهنا غادي نجمعو لي بويسونس دونك غنطبقو البروبريتي اللي كنا كنعرفو 4 بلس 11 ايكال فينالمون راسين دوغ 15 ديال 3 لا بويسونس 15 وغتمشي لوغ مع لا بويسونس غتبقى 3 فوالا لو بروميي اكزومبل مانتنون نزيدو واحد لا بروبريتي وحده اخرى إلا كان راسين دوغ 1 ديال a إيكال راسين دوغ 1 ديال b الوغ إيكيفالونت a إيكال b يعني إلا كانو جوج ديال لي راسين متساويين دونك ضروري هاد a إيكال b إلا كان عندهم نفس لوغ من طبيعة الحال بروبريتي وحده أخرى حتى هي ممكن نضيفوها حتى هي مهمة إلا كان راسين دوغ ديال a انفيريور راسين دوغ b
دونك هنا ممكن نستنتجو بان ا انفيريور بي، يعني ممكن نرفعو هنا بحال رفعتي هنا اس ان وهنا اس ان. الوغ مانتنون نزيدو هاد بروبريتي وحده اخرى ممكن نديروها حتى هي. الا كان ا ا بويسونس ان ايكال بي ايكيفالون ا ايكال راسين دوردر ان ديال بي. وهذه نورمالمون لا ديفينيسيون هذه ديجا درناها في الحصه اللي فاتت، عاودناها. كاين دي بروبريتي هذه ديجا داروا وتعاودوا، ولكن من الاحسن عاودنا نشوفوهم كاملين. مانتنون ناخذ شي اكزومبل ثاني، شي اكزومبل ثاني فيه غير سامبليفيكاسيون. بطبيعه الحال غنشوفوا لي زيكزيرسيس هنا غير فقط نتعرفوا شويه على الكور. هادو ما فيهم ما يتشرح، هادو لي بروبريتي عاديين ديال حساب داكشي ديال اللي كنا عارفين على لي غاسين كيبقى صالحنا. بحال عاودنا غير ذكرنا بعض لي بروبريتي، هادشي كلشي تقريبا شفنا في لي غاسين العاديين. المهم بحال كنولفوا شي شويه هاد الغاسين انيا، هاد الغاسين دوك. ناخذ شي اكزومبل ثاني، ريزولفر دون ار ليكواسيون سويفونت. résoudre dans R. Dans R. Alors, le double équation par exemple, racine de 3 de x égale 5. Donc, on a, alors, le domaine sur l'équation E1. Donc, d de E1, le domaine de définition, égale x appartenant à R. Je ne change pas ce qu'on a, c'est comme x supérieur ou égal 0. Donc, il y a R plus. L'ensemble de définition de l'équation, ou l'ensemble d'études de l'équation, il y a R plus. Je vais vous dire, هنا نفكركم بواحد المسألة لي زيكواسيون مزيان تعرفوها، اللي كاين أغلب اللي كينساوها فاش تكون عندك شي إيكواسيون فيها لي غاسين أو المقام، يعني الغاسين أو الكسر. ضروري اول حاجه اللي خصنا نديرو هو لو دومين ديتود، يعني نشوفوا هاد الكتابه هادي فوقتاش غتكون صالحه، شنو هما الشروط اللي عندنا. يعني خصنا نركزوا على الغاسين، داكشي اللي داخل منها خصو يكون بوزيتيف، وكنركزوا على المقام داكشي خصو يكون ديفيرون دو زيرو. عاد كنخدموا ليكواسيون، هادشي خصنا ضروري نبقاو عاقلين به. اذا هادشي بالنسبه للو دومين. من بعد نحلوا ليكواسيون، اون نديرو بعدا سوا x appartenant à le domaine soit x appartenant de E1 عاد ممكن نخدمو اون حيت الا ما داش x appartenant de E1 هاد ليكواسيون غيكون عندها الثمانه. اون هادي دونك 3 ديال x ايكال 5 ايكيفالون. كيفاش ندير نلقى x هنا؟ يسوفي نرفع اس 3، دونك x رفع اس 3 الجهه هادي رفع اس 3 الطرف الثاني. دونك شنو غادي يعطيني؟ غيعطيني هنا يبقى لي x هنا يبقى لي 125. وهذا كينتمي لونسومبل دو ديفينيسيون، حيت لونسومبل دو ديفينيسيون كاين هي ا بلس. الوغ شنو هي لا سوليسيون؟ دونك اس ايكال لونسومبل دي سوليسيون هو حل واحد هو هذا العدد هذا. هاد ليكواسيون هادي هي تري سامبل، هاد ليكواسيون ا هي تري سامبل. ناخدو شي ليكواسيون وحده اخرى، دوزيام ليكواسيون E2. Alors, deuxième équation, on a racine par exemple d'ordre 3, 2x moins 1 moins racine 3 de x égale 0. هنا شنو غادي نديرو؟ أول حاجة لو دومين، أول حاجة on a d ديال E2، دونك قلنا فيما كيكون عندنا لي غاسين ولا المقام خصنا نديرو لو دومين. لو دومين بالنسبة لو دومين دو ديفينيسيون ديال هاد ليكواسيون خص داكشي اللي داخل الغاسين يكون بوزيتيف. كاين غاسين هنا alors 2x moins 1 خصو يكون supérieur ou égal 0. كاين غاسين هنا alors داكشي اللي داخل الغاسين خصو يكون supérieur ou égal 0 اللي هو x. شنو غادي يعطيني هنا؟ غادي يعطيني x appartenant à 1، هنا غادي يعطيني x supérieur ou égal 1/2 et x supérieur ou égal 0. دونك x خصو يكون كبر من 1/2 في نفس الوقت خصو يكون كبر من 0. alors كيبقى لي واحد الشرط كيغلب واحد الشرط، دونك هاد لا كونديسيون كتغلب هادي، يعني x خصو يكون supérieur ou égal 1/2. Alors voilà l'intervalle 1/2 plus infini. Donc voilà, donc il y a le domaine de définition de l'équation. Maintenant, je vais vous la solution. On a E2 équivalente. Donc une l'équation équivalente, je vais vous dire là. Je vais la racine de l'autre. Donc K, 2x moins 1 égale racine de 3 de x. On a la puissance de l'ordre. On dit comme بحال هاي la propriété racine de 1 de A égale racine de 1 de B équivalent à égal B. يعني هذيك حق هي لي racines. Donc هنا غادي ندير 2x moins 1 égale x.
On met l'équation derrière 2x moins x égale 1. Et donc x égale 1. Où 1 appartient au domaine. C'est un qui est ou qui est. Alors 1 appartient au domaine, appartient à E2. Donc S de E2, il y a le singleton 1. Donc voilà, on a trouvé la solution de l'équation. Les équations, ممكن نخدموا فيهم les propriétés ديالنا اللي شفناهم. ايضا غنشوفوا واحد les propriétés مرتبطين في les limites غنديروهم من بعد ديال racine إنيا مرتبطين بلي ليميت ديال لا فونكسيون racine إنيا. يعني هاد لا فونكسيون racine إنيا مهم نعرفوا les propriétés ديالها حيت كنحتاجوهم إلا بغينا نسامبليفيو كنحتاجوها في les équations كنحتاجوها في les inéquations وكنحتاجوها في les limites. دونك هادو 4 حوايج اللي كنحتاجوها فيهم. Les simplifications, les équations, les limites. هادو بطبيعة الحال كاملين غادي نتكلموا عليهم بشكل ديتايي في التمارين. دابا فقط كنتعرفوا على لي بروبريتي وكنحاولوا نولفوهم واحد شوية. Alors, on va s'arrêter هنا غادي نكونوا انتهينا هاد الحصة هادي وننتقلوا للحصة إن شاء الله الحصة الجاية باش نشوفوا لا سويت ديال الدرس، نشوفوا البروبريتي اللي مرتبطة بالليميت ونشوفوا التتمة ديال هاد الدرس. Merci.